مبارك سعيد، يدخل عليكم الصحة والعافية وباش ما تمنيتو ان شاء الله. كما غتشوفوا من هذا العنوان، هذا الفيديو شوية spécial. ماشي غير انا اللي غادي نتمنى لكم عيد مبارك سعيد، غادي تكون معايا عائلتي كاملة اللي هي عائلتي الثانية ديال سناب شات family. بنادم اللي معايا في سناب شات كيعيش معايا كل نهار، كنهضروا، كنعطيهم الافكار ديالي، كيعطيوني الافكار ديالهم، تنتفرقوا بزاف ديال الحوايج مع بعضياتنا وتتعنيو ليا بزاف بزاف بزاف. تنبغي نقول لكل وحده منكم اللي متبعاني في سناب شات شكرا شكرا بزاف على الدعم ديالكم، دائما كتكونوا معايا سواء كنت ضحكه سواء ما كنتش ضحكه، كان نهار زوين ما كانش نهار زوين، دائما كتكونوا معايا وتنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف. غادي نخليكم تشوفوا لقطات من شي وحدات من البنات اللي قدوا يصيفطوا des vidéos ديالهم، وبالنسبة للبنات الاخرين اللي ما قدوش يشاركوا تنقول لكم راني عارفه كنتو باغيين تشاركوا، عارفه les messages كاع اللي وصلوني على هاد الفكرة هادي. مرة اخرى ان شاء الله ماشي مشكل. نخليكم تشوفوا la vidéo ديال دابا وتنتمنى تعجبكم. بسلامه. و les filles عواشر مباركة وعيد مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو في حياتكم ان شاء الله. سلام، عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. Hi سرايا، كنتمنى انك تكوني بخير. انا هاجر من المغرب. جيت نقول لك كنبغيك بزاف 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 وعيد مبارك سعيد و#SnapFamily. السلام عليكم من كندا، كنقول لكم عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد. السلام عليكم بنات، عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو ان شاء الله. عيد مبارك سعيد. Hi سرايا، انا لبنى من الرباط، عندي 17 عام وبغيت نقول لك مبروك العيد وكتعجبيني بزاف بزاف. مبروك العيد. Salut tout le monde, bonjour، عيد مبارك سعيد، بالصحة والسلامة وكل ما تمنيتو ان شاء الله، avec une longue vie plein d'amour, de bonheur et succès. مبروك عيدكم، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر إن شاء الله. السلام عليكم، مبروك العيد، بالصحة وباش ما تمنيتو إن شاء الله. مبروك العيد سرايا. سرايا، سلام بنات، ça va لاباس عليكم؟ عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وكاع داكشي كنتمناو إن شاء الله يا ربي. Bisous ليكم. سلام البنات، انا سميتي نهله من مدينة العيون في جنوب المغرب. جيت نقول لكم عيد مبارك سعيد والله يدخل عليكم باش ما تمنيتو. السلام عليكم، ياسمين شهزاده معكم، كنتمنى لكم عيد مبارك سعيد وان شاء الله يدخل عليكم صحيحه وبالهنا وباش تمنيتو. Hello Soraya، عيد مبارك سعيد باش ما تمنيتي إن شاء الله. I'm a big fan of your work and your videos. I really really like them and I wish you the best. Hello, this is Kulthum from Agadir. I love you so much. عيد مبارك سعيد to all of you guys. عيد مبارك سعيد. سلام سرايا، سلام البنات، نقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو إن شاء الله. عيد مبارك سعيد سرايا وكاع المتابعين اللي كيتابعوها، je t'aime بزاف. Bye bye. سلام سرايا، سناب family ديال سرايا، بغيت نقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم باش ما تمنيتو ان شاء الله. مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة وبالعافيه وباش ما كتمناو ان شاء الله. Ma chérie Soraya, je t'adore, je t'adore, je t'adore comme pas possible. Je te fais des gros bisous, je te souhaite un très bon Eid. مبارك سرايا، عيد مبارك سعيد، ربي يدخل عليك بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتي انتينا والمتابعين ديالك ان شاء الله. Coucou سرايا، عواشر مبروكة عليك وعلى كاع سناب شات family. Love you. مبارك سعيد، بالصحة والسلامة وكل ما تمنيتو ان شاء الله. Coucou سراياتي، مبروك العيد باش ما تمنيتي ان شاء الله. On vous aime, gros bisous ma chérie. سلام، بغيت نقول لكم عيد مبارك سعيد والله يدخلوا عليكم باش ما كتمناو ان شاء الله في حياتكم. بغيت نقول لكم مبروك العيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، ومبروك عيدكم. وهادشي اللي غنقول، ما عنديش مع بزاف. سلام سرايا زوينة، سلام سناب family مبوكسين، مني بيكم مبارك عيدكم والله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. Bisous. السلام عليكم بنات، عيد مبارك سعيد، الله يدخلو عليكم بالصحة وبالسلامه وباش ما كتمناو ان شاء الله. السلام عليكم، عيد مبارك سعيد ان شاء الله، يا ربي يدخلوا عليكم بالصحة والهنا وكل ما كتمناو ان شاء الله. سرايا كنتينا، كنتمنى لك عيد مبارك سعيد ليك ولعائلتك وجميع les fans ديالك والمسلمين والمغاربة فيما كانوا خارج ولا داخل المغرب. كنتمنى لهم عيد مبارك سعيد بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما تمناو ان شاء الله. Coucou les filles، عيد مبارك سعيد، عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله، بيزويات. السلام عليكم، عيد مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله، بالصحة والسلامة وبطول العمر ان شاء الله. بنات، عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم الصحة والهنا باش ما تمنيتو. عيد مبارك سعيد على الجميع، بالصحة والسلامة وكل ما تمناو إن شاء الله، وتحية لكاع les fans تاع سوريا. سلام، مبروك عواشركم، الله يعاونكم في داكشي اللي كديروا، خدمة ولا les études، راكم تستاهلوا. عيد مبارك سعيد، bye bye، I love you. Coucou les filles، coucou سوريا، عيد مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله، بالصحة وطول العمر. Salut سوريا، عيد مبارك سعيد، هاجر de محمدية. عيدكم مبروك وانتم باش كتمناو.